السلام عليكم. هذا فيديو تابع لا كونطابيليتي اناليتيك. غادي نشوفوا فيه واحد الكا غنخدموا فيها لي 4 بروسيدي ديفالواسيون دو ستوك. اول ميثود هي الكميب اون فان دو بيريود. كنحسبوا واحد الكو اللي كاع لي سورتي كيكونوا به. من بعد ما كنرسموا الطابلو، اول حاجه كنديروا هي كنكلاسيو لي دات باغ اوردر كرونولوجيك، خاصهم يكونوا متابعين. ثاني حاجه واللي ما كتبدلش في اي ميثود هي ستوك انيسيال. كنحطوا الكونتيتي البري يونيتير والمونطون. من بعد كنحطوا كاع لي زونطري اللي عندنا في لي نونسي تابعين لي دات اللي عطينا، حيت ما كيتبدلوش في كاع لي ميثود. دابا كنطبقوا الفورمول، كنحسبوا الكو موين يونيتير بونديري اون فان دو بيريود. كنديروا ستوك انيسيال اون فالور، يعني الكونتيتي فوا البري يونيتير، وكنزيدوا عليها كاع لي زونطري اون فالور ديفيزي باغ لي كونتيتي ديال ستوك انيسيال اي لي زونطري اللي عندنا. الكميب فان دو بيريود خرج لينا هو 131.5، يعني ما غيتبدلش، غيبقاو يخرجوا به كاع لي سورتي وغنحسبوا به كاع لي ستوك. لو 6 عندنا سورتي دو 15 يونيتي، الوغ ستوك هو 30 موان 15، غيبقى عندنا غير 15 بلو ميم كو. من بعد كنحسبوا المونطون ديال السورتي وديال ستوك اللي هي الكونتيتي فوا البري يونيتير. لو 10 عندنا اونطري ديال 20 يونيتي، يعني ستوك غادي تزاد، غيولي 15 بلس 20، يعني 35 à 131.5 لون. لو 12 عندنا سورتي ديال 25، يعني ستوك غادي تنقص ب 25، غيولي عندنا 35 موان 25 ايكال 10 بلو ميم كو. وبنفس الطريقه كنحسبوا المونطون. من بعد لو 17 عندنا اونطري ديال 35 يونيتي، ستوك غادي تزاد ب 35، يعني غتولي في 45. لو 25 عندنا اخر سورتي ديال 35 يونيتي، ستوك غادي تنقص، غتبقى فيه غير 10 يونيتي. اي اونفان عندنا اونطري ديال 15 يونيتي، يعني ستوك فينال غيولي هو 25 يونيتي. الميثود الثانيه هي الكميب ابري شاك اونطري. الوغ وقت ما كانت عندنا شي اونطري كيتبدل لوكو. في الاول كنديروا نفس لي زيتاب، كنديروا لي دات باغ اوردر كرونولوجيك، كنحطوا لو ستوك انيسيال وكنكتبوا كاع لي زونطري. دابا لحد الان باقي عندنا ستوك واحد وباقي ما جات حتى اونطري، الوغ عندنا البري يونيتير غيبقى نفسه 120. لو ستوك غادا تبقى فيه 15 حتى هو ب 120. في لو 10 عندنا اونطري ديال 20 يونيتي ا 150، الوغ البري يونيتير ما بقاش 120 ولا 150، تبدل. في هاد الحاله خاصنا نطبقوا لا فورمول باش نحسبوا الكميب ابري شاك اونطري. كنديروا ستوك، اخر ستوك وصلنا ليه كنديروه اون فالور، يعني 1800، وكنزيدوا عليه لونطري اللي ولات عندنا اون فالور 3000 ديفيزي باغ لي كونتيتي، يعني ديفيزي باغ 15 بلس 20. Le cumul après l'entrée de 20 unités ولا عندنا هو 137.14، مي ضروري ناخدو لي فيرغول كاملين باش يبقى عندنا الحساب اكزاكت. ستوك اللي ولا عندنا دابا هو 15 بلس 20، يعني 35 بالكل اللي حسبنا ديال 137.14، ونحسبوه بلي فيرغول كاملين. لو 26 عندنا سورتي ديال 25، يعني غتخرج عندنا بلو ستوك اللي حسبنا ديال 137.14، وتا هو كيتحسب لي فيرغول كاملين. ستوك اللي بقى عندنا هو 35 موان 25، يعني بقات عندنا في ستوك 10. في لو 17 عندنا اونطري ديال 35 à 110، يعني الكل تبدل. في هذه الحاله خاصنا نطبقوا ثاني لا فورمول بلو مونطون ديال اخر ستوك بلس لو مونطون ديال اخر اونطري على لي كونتيتي ديالهم بجوج. من بعد ما حسبنا غيولي عندنا الكميب ابري لونطري دو 35 يونيتي هو 116.03، وكيف العاده كنخليو لي فيرغول كاملين. لو ستوك غادي يولي عندنا فيه 10 بلس 35، يعني 45 بالكل اللي حسبنا ديال 116.03. دابا عندنا لو 25 سورتي ديال 35، الو غادي نخرجوها باخر كو حسبنا اللي هو 116، وتا هو كنحسبوه بلي فيرغول كاملين. وفي لو ستوك بقات عندنا 45 موان 35، يعني بقات عندنا 10. لو 26 عندنا اونطري ديال 15 à 180، يعني الكل تبدل. غادي نطبقوا لا فورمول.
الكميب ابري لونطري دو 15 unité ولا عندنا هو 154,41. لو ستوك فينال غادي يولي عندنا هو 10 بلس 15 الوغ 25 154,41 وضروري نحسبوه بلي فيرغول كاملين. دابا عندنا لا ميثود فيفو فورست ان فورست اوت، يعني بروميي اونطري بروميي سورتي، يعني اول ستوك كيكون عندنا دخل هو اول ستوك كنديرو ليه السورتي. بحال كاع لي ميثود من بعد ما كنرسمو الطابلو كنديرو لي دات باغ اوردر كرونولوجيك وكنحطو ستوك انيسيال اون كونتيتي بري يونيتير اي مونطون. في لو 6 عندنا سورتي ديال 15، باقي عندنا غير ستوك واحد يعني غنخرجوه من ستوك ديال 120. وفي الستوك غادي تبقى عندنا 30 موان 15 هي 15 بلو ميم كو اللي هو 120. في لو 10 عندنا اونطري ديال 20 à 150. فيفو وفي ليفو ما كنجمعوش لي ستوك كيبقاو مفرقين، يعني غادي نحطو 15 à 120 وغنحطو 20 à 150. في لو 12 عندنا سورتي ديال 25 unité. كنشوفو لي ستوك، كنشوفو اول ستوك كان عندنا اللي هو ديال 120 فيه 15 كنخرجوها كامله وكتبقى خاصنا 10 كنخرجوها من لو ستوك اللي تابعو اللي هو 150. وفي لو ستوك غتبقى عندنا 20 موان 10 اللي هي 10 à 150. في لو 17 عندنا اونطري ديال 35 à 110 كيبقاو مفرقين، يعني غيولي عندنا ستوك ديال 10 à 150 وستوك اخر ديال 35 à 110. لو 25 عندنا سورتي ديال 35. كنشوفو اول ستوك اللي هو ديال 150 بقى فيه غير 10 كنخرجوها كامله، وباش نكملو 35 كنخرجو 25 unité من لو ستوك ديال 110. وفي لو ستوك غتبقى عندنا 35 موان 25 الوغ غتبقى عندنا 10 و 110. وفي لو 26 عندنا اونطري ديال 15 à 180 الوغ غيولي عندنا ستوك فينال هو 10 à 110 و 15 à 180. دابا عندنا لا ميثود ليفو لاست ان فورس اوت، هي ديرني اونطري بروميي سورتي، يعني كنوليو نديرو لي سورتي من اخر ستوك دخلنا. بحال كاع لي ميثود كنرسمو الطابلو كنديرو لي دات باغ اوردر كرونولوجيك، كنحطو ستوك انيسيال وكنحطو لي زونطري حيت ما كيتبدلوش في كاع لي ميثود. بما ان يلا عندنا ستوك واحد يعني السورتي ديال لو 6 غتكون بلو ميم كو 120 ولو ستوك غتبقى عندنا فيه 30 موان 15 اللي هي 15 à 120. بحال لا ميثود فيفو بالنسبه لونطري ديال لو 10 غنحطوها تحت لو ستوك اللي كان عندنا بلا ما نجمعوهم، غيولي عندنا ستوك ديال 15 ب 120 ستوك ديال 20 ب 150. لو 12 عندنا سورتي ديال 25. اخر ستوك كان عندنا كانت فيه 20 الوغ غنخرجو 20 كامله 150 وباش نكملو 25 غنخرجو 5 من ستوك ديال 120 الوغ في الستوك غيبقاو عندنا غير 10 ديال 120. لو 17 عندنا اونطري ديال 35 à 110 غيوليو عندنا دو ستوك، ستوك ديال 10 à 120 و ستوك ديال 35 à 110. لو 25 عندنا سورتي ديال 35. اخر ستوك كنا دخلناه هو فيه 35 ب 110 هو اللي غادي نخرجوه كامل وغيبقى عندنا في لو ستوك 10 à 120. لو 26 عندنا اخر اونطري ديال 15 à 180 الوغ غيبقاو عندنا دو ستوك، ستوك ديال 10 à 120 و ستوك ديال 15 à 180.